عليه فلوس ترى هذا. 100 دولار انا قاص. كل هذا يطول عليه فلوس هذا. طيب، هذه غرفه، هاي وين بيها غرفة هسه احنا؟ هاي غرفة وين؟ حتى مستشفى الكلاب هم ما تنام بيها. شوف هاي، شوف الجيفه ما صاير. على اساس شو اسمها هي هاي؟ شو اسمها؟ مقصورة درجه اولى هي. مقصورة هاي درجه. يلا، هذا الولد هسه طلع لكم الكاميرا؟ عادي، حتى لا تطلع عني. هذا الولد ميكانيكي يشتغل هنا، هسه هو الميكانيكي. انا فني، انا على اي. الطاقة. فني اي، حتى الميكانيكي قال هاي يابا ما حد. شنو الوضعية هسه؟ وضعية هي هاي، خلي يشوفها مدير عام، خلي يشوفها الوزير، مو وضعية حق المسافر. شنو يلا. الوساخه هاي؟ شوف الوساخ، يلا وين.